بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض بندانة كروشيه بغرزة الفراشة. شكلها حلو جدا جدا. أنا شفت البندانة دي على الانستجرام وعجبتني جدا وقلت أطبقها معاكم النهاردة. البندانة عبارة عن بدايتها قلب، وبعد كده بنشتغل غرزة الفراشة، والغرزة سهلة جدا وبسيطة وتكرار ل4 سطور بس. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا، وكمان الميزة اللي فيها ان هي مش بتاخد خيوط. كمية الخيط اللي اخدتها مني 20 جرام واقل كمان في كل واحدة، يعني من بواقي الخيط اللي عندك تقدري تعملي بيها بندانات وتهدي بيها او تبيعيها، هتبقى مشروع حلو جدا. انا هنا اشتغلت البندانة بخيط استوكات لخيط اليس كوتون جولد، نفس السمك الفتلة ونفس الخامة بتاعتها. انتي هنا تقدري تشتغلي بأي خيوط قطن سواء متوسطة السمك او رفيع. واشتغلت بإبرة مقاس 2.5 الألمونيوم، زي ما قلتلك أخدت مني أقل من 20 جرام من الخيط، وطبعا انتي تقدري تعمليها لأي مقاس انتي عايزاه. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ البندانة. وقبل ما نبدأ، لو انتي لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة هنبدأ بالرباط، فهتعملي عقدة البداية وبتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه. انا هشتغل 50 سلسلة، 1 2 3 4 5، هكملهم 50 سلسلة. لو انت عايزة الرباط من ورا يبقى فيه فيونكة فبتزودي في عدد السلاسل، وبرضه لو الخيط معاكي رفيع فبتزودي في عدد السلاسل. انا كده اشتغلت 50 سلسلة، وانت بتشتغلي عدد من السلاسل حسب طول الرباط اللي انت عايزاه. دلوقتي هنشتغل جوه كل سلسلة منزلقة، فهتسيبي اول سلسلة وتدخلي جوه التانية، تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الابرة دي، كده اسمها منزلقة. جوه السلسلة اللي بعدها بتدخلي الخيط، تدخلي الابرة وتسحبي الخيط، دي كده اسمها منزلقة. بتدخلي جوه كل سلسلة تشتغلي منزلقة. انا عشان الخيط معايا متوسط السمك هشتغل منزلقات، لو انت عندك الخيط رفيع فممكن تشتغلي غرز حشو. هتدخلي كده جوه كل سلسلة تشتغلي منزلقة. جوه السلسلة اللي بعدها منزلقة. هتكرري كده بتشتغلي جوه كل سلسلة منزلقة، او لو الخيط رفيع بتشتغلي غرز حشو لحد اخر سلسلة. بعد ما اشتغلتي جوه كل سلسلة منزلقة او غرزة حشو لو الخيط رفيع زي ما قلتلك، دلوقتي هنبدأ في القلب. هنشتغل اول سطر من القلب وهيبقى عبارة عن 5 أعمدة، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم اول عمود، وتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه السلسلة الأخيرة تشتغلي 4 أعمدة بلفة. بتدخلي الإبرة كده جوه السلسلة وبتخلي الخيط كده عشان الأعمدة تبقى واخدة تحتها، تمام، وتشتغلي 4 أعمدة. عمود، 2 3 4. يبقى كده اشتغلنا ارتفاع 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعدين 4 أعمدة، فكده عندنا 5. 1 2 3 4 5، تمام. الخيط ده بقى بتقفليه تحت الأعمدة وبتقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وبتلفي الشغل، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، فكده يعتبر على أول عمود زودنا واشتغلنا عمودين باعتبار ال3 سلاسل عمود. بعد كده هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3، وجوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود هتشتغلي عمودين، يعني هنزود على أول عمود وعلى آخر عمود. فهتدخلي كده جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود، وتدخلي تاني تشتغلي العمود التاني. فكده السطر التاني عندنا فيه 7 أعمدة باعتبار ال3 سلاسل عمود. 1 2 3 4 5 6 7. السطر التالت هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتلفي الشغل، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، فكده يعتبر اشتغلنا على أول عمود عمودين. بعد كده هنشتغل 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5، وبنزود على آخر عمود اللي بيبقى عندنا ارتفاع 3 سلاسل، فبتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمودين. 1
2. فكده تالت سطر عندنا في القلب عبارة عن 9 أعمدة بتدورن 3 سلاسل أول عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. السطر الرابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتلفي الشغل، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود. فكده يعتبر زودنا على أول عمود واشتغلنا عمودين باعتبار 3 سلاسل عمود. بعد كده هتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7. وبنزود على آخر عمود بنشتغل عليه عمودين، فبتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمودين. 1 2. فكده عندنا السطر الرابع من القلب عبارة عن 11 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. السطر الخامس بدايته هترفعي اللفة كده لفوق وتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وبتسيبي أول عمود والتاني والتالت، وعلى الرابع هتشتغلي 6 أعمدة بلفة. 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا على ربع عمود 6 أعمدة. هتسيبي عمود وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي منزلقة، بتدخلي الإبرة كده على العمود وتسحبي الخيط تعديه من على اللفة اللي على الإبرة. تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. وبتقفلي بانك بتسيبي عمود 2 وجوه التالت اللي هو عندنا تالت سلسله من سلاسل الارتفاع، بتدخلي جواها كده وتشتغلي منزلقه، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي عليه. كده اشتغلنا القلب. دلوقتي بقى هنشتغل الغرزه اللي هي هتدينا شكل الفراشه. تمام، دلوقتي هنبدا في الغرزه. فهتشتغلي في الاول سلسله وبتلفي الشغل وبتدخلي على اول عمود تشتغلي منزلقه، سلسله وبتسيبي العمود التاني، وعلى العمود التالت بتشتغلي منزلقه. وهنشتغل على العمود التالت هنشتغل صدفة من عمودين سلسلتين عمودين، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتدخلي كده على نفس العمود تشتغلي عمود سلسلتين عمودين. 1 2. فكده اشتغلنا صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. 8 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8. بتسيبي أول عمود من ال6 أعمدة اللي بعدهم. 1 2 3، وعلى الرابع بتشتغلي صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. فكده اشتغلنا صدفة 8 سلاسل صدفة. فكده زي ما انت شايفة عندك من هنا 3 أعمدة وهنا برضو سيبنا 3 أعمدة. السطر اللي بعده بدايته هترتفعي 3 سلاسل ودول سلاسل ارتفاع، وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي صدفة من عمودين. 1 2 وسلسلتين وعمودين. 3 سلاسل. 1 2 3. وهنا هنشتغل على تالت سلسلة وهنشتغل على ظهر السلاسل، فهتسيبي أول سلسلة والتانية وتدخلي جوه التالتة على ظهرها كده تشتغلي غرزة حشو. هيبقى عندنا 4 غرز حشو. هتدخلي جوه السلسلة اللي بعدها زي ما انت شايفة جوه السلسلة من الظهر كده تشتغلي غرزة حشو كده 2. جوه السلسلة اللي بعدها كده 3. جوه السلسلة اللي بعدها كده 4. فكده سيبنا سلسلتين واشتغلنا 4 غرز حشو وبقى عندنا بعدهم سلسلتين. 3 سلاسل وبتشتغلي جوه السلسلتين صدفة. الصدفة هتبقى عندنا في أول السطر وفي آخره. عمودين سلسلتين عمودين. السطر اللي بعده بترتفعي 3 سلاسل ودول سلاسل ارتفاع
وبتلفي الشغل، وجوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي صدفة. 1 2 عمودين وسلسلتين وعمودين، 3 سلاسل 1 2 3، وعندنا 4 غرز حشو. هنشتغل على كل غرزة حشو وغرزة حشو، يعني هيبقى عندنا 3 سلاسل 4 غرز حشو 3 سلاسل. فهتشتغلي كده على كل غرزة حشو وغرزة حشو. 1 2 3 4، 3 سلاسل 1 2 3، وبتشتغلي الصدفة عمودين وسلسلتين وعمودين. السطر الجاي هيبقى نفس السطر ده، هترتفعي 3 سلاسل ودول سلاسل ارتفاع، وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي صدفة من عمودين وسلسلتين عمودين. 3 سلاسل 1 2 3، و4 غرز حشو على كل غرزة حشو وغرزة حشو. ادخلي كده تشتغلي غرزة حشو 2 3 4، 3 سلاسل 1 2 3، وبعدين بتشتغلي الصدفة عمودين وسلسلتين وعمودين. كده احنا بقى عندنا من السلاسل 4 سطور فوق بعض، 1 2 3 4، ومن غرز الحشو 3 1 2 3. بعد ده كده يعتبر زي ما تكون جناحات الفراشة. تمام. بعد كده بقى هنشتغل الجزء اللي هو بيبقى الطويل ده. تمام. السطر اللي بعده بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم ايه سلاسل ارتفاع مش عمود. هتدخلي كده وتشتغلي عمودين، يعني الصدفة عمودين وسلسلتين وعمودين. احنا كده عندنا 3 سطور شبه بعض. تمام. السطر اللي انا هشتغله ده هو بس اللي مختلف. هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4، وهنا هنشتغل عمود ب5 لفات، فهتاخدي لفة 2 3 4 5، وهنشتغل عمود ب5 لفات على تاني غرزة حشو. هتسيبي اول غرزة حشو وعلى التانية تشتغلي عمود ب5 لفات. بتسحبي اللفة كده وبتبدأي تاخدي كل لفتين مع بعض، لفتين تاني لفتين تالت لفتين رابع لفتين خامس لفتين سادس لفتين. خدنا عدد لفات العمود ابو 5 لفات على 6 مرات. لو انت عندك الخيط سميك شوية فممكن تشتغليه عمود ب4 لفات بس. تمام. عشان ميبقاش طويل اوي. بعد كده بتشتغلي تاني عمود ب5 لفات، فهتاخدي 5 لفات على الإبرة، أو لو اشتغلتي ده بقى 4 بتشتغلي 4، وعلى تالت غرزة حشو يعني على غرزة حشو اللي بعدها على طول بتشتغلي نفس العمود. تاخدي عدد لفته كده على 6 مرات، 1 2 3 4 5 6. بعد كده 4 سلاسل 1 2 3 4، وبتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي الصدفة عمودين وسلسلتين وعمودين. احنا عندنا الغرزة تكرار ل4 سطور، 3 سطور بيبقوا حشو، والسطر اللي فوقيهم بيبقى 2 عمود ب5 لفات، او 2 عمود ب4 لفات لو الخيط معاكي سميك. فانا دلوقتي هشتغل معاكي ال4 سطور دول، وانتي بقى بتكرريهم لحد ما توصلي للطول اللي هقولك عليه. اول سطر من الغرزة هترتفعي 3 سلاسل، ودول سلاسل ارتفاع لبداية السطر، وبتلفي الشغل، وجوه السلسلتين بتشتغلي صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. ده كده السطر الاول من بعد ما بتشتغلي العمودين اللي ب5 لفات. تمام. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3، وهتدخلي جوه ربع سلسله من الظهر برضو زي ما انت شايفه كده، سلسله 2 3 جوه الرابعه من ظهرها كده. تمام. يعني بيبقى عندك لفتين من فوق ولفه من تحت. هتسحبي الخيط وتشتغلي غرزه الحشو. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزه الحشو
جوه ايه؟ جوه رابع سلسلة، مش تحت السلاسل، جوه رابع سلسلة. انت كده شفتيني اشتغلتها ازاي؟ تمام، جوه رابع سلسلة، 3 سلاسل وجوه رابع سلسلة. بنشتغل اول غرزة حشو، هتشتغلي على العمود، تاني غرزة حشو على العمود اللي بعده، تالت غرزة حشو جوه اول سلسلة هتقابلك، هتشتغلي رابعة. فبتبصي كده، هي الاولى اهي، تمام، بتنزلي كده تحت السلاسل. احنا عندنا كل سلسلة ليها تلات لفات، بتنزلي كده ويبقى عندك لفة من تحت ولفتين من فوق، وتشتغلي غرزة الحشو الرابعة. فكده عندنا 1 2 3 4 من غرز الحشو، 3 سلاسل، وبتشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين. ده كده اول سطر من الغرزة بنشتغله بعد ما بنشتغل العمود ابو 5 لفات، تمام. السطر بقى التاني بترتفعي 3 سلاسل وبتدخلي تشتغلي الصدفة، عمودين سلسلتين عمودين، 3 سلاسل، وبنشتغل على كل غرزة حشو من الأربعة غرزة حشو. تدخلي كده تشتغلي غرزة حشو، 2 3 4، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتشتغلي بعد كده الصدفة. يعني الصدفة بعدها 3 سلاسل، 4 غرز حشو، 3 سلاسل، وبعدين الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين. بنشتغل السطر التالت، هيبقى برضو زي السطر التاني والأول كده. فهتشتغلي 1 2 3، 3 سلاسل ارتفاع، وتدخلي تشتغلي الصدفة، عمودين سلسلتين عمودين، 3 سلاسل، 1 2 3، وعندنا 4 غرز حشو. هنشتغل على كل غرزة حشو منهم غرزة حشو، 1 2 3 4، 3 سلاسل، وبتشتغلي الصدفة جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت، بتشتغلي عمودين سلسلتين عمودين. كده اشتغلنا 3 سطور، 1 2 3، كانوا عندنا فيهم 3 سلاسل، 4 غرز حشو، 3 سلاسل. طبعا الصدفة في أول السطر وفي آخره ثابتة معانا. السطر بقى الرابع بيبقى هو اللي فيه 2 عمود ب5 لفات، تمام. فبيبقى عندنا 4 سلاسل، 2 عمود ب5 لفات، 4 سلاسل. فهترتفعي 3 سلاسل وتلفي الشغل وبتشتغلي الصدفة، عمودين سلسلتين عمودين، وبعدهم بعد الصدفة 4 سلاسل مش 3. عندنا 3 سطور، 3، والسطر الرابع بيبقى 4، 1 2 3 4، وبتشتغلي على تاني غرزة حشو عمود ب5 لفات، 1 2 3 4 5، تقربيهم كده، تمام. او لو بقى شغالة تحت عمود ب4 لفات بتشتغلي عمود ب4 لفات. هتسيبي اول غرزة حشو جوه التانية بتشتغلي العمود ابو 5 لفات، تاخدي لفتين، تاني لفتين، تالت لفتين، رابع لفتين، خامس لفتين، سادس لفتين. خدنا عدد لفاته على 6 مرات كل لفتين مع بعض. بعد كده بتشتغلي العمود التاني، فبتاخدي لفة 2 3 4 5، وبتدخلي على تالت غرزة حشو، يعني اللي بعدها على طول تشتغلي العمود. تاخدي كده عدد لفاته على 6 مرات، لفتين كده، تاني لفتين، تالت لفتين، رابعة كده، 5 كده، 6، تمام. وزي ما انت شايفه لما بنشتغل بقى غرز الحشو فالاعمده اللي تحت بتتفرد معانا، يعني في السطر ده كده تحسي ان هي مش مظبوطه، لكن لما بنشتغل بقى فبيتشدوا معانا بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد ما اشتغلتي 2 عمود ب5 لفات او ب4 حسب سمك الخيط، هتشتغلي 4 سلاسل. تاخدي بالك ان هنا كده 4 سلاسل لان احنا قللنا غرزه حشو، فهنا زودنا بدلها سلسله، تمام. وبتشتغلي الصدفه،
كده احنا اشتغلنا 4 سطور. تمام، 1 2 3 اللي هما ال3 سطور حشو، وبعدين السطر الرابع اللي هو بال2 عمود ب5 لفات. فده كده بيبقى الشكل عندك زي شكل الفروشه كده. تمام، الجناحات بتاعتها اهي، ودي كده يعني نقول الشنبات بتاعتها. تمام، فاحنا كده اشتغلنا 4 سطور، هما دول ال4 سطور اللي بيتكرروا معاكي. ولما بقى بتوصلي للاخر بتشتغلي اللي هما هيبقوا عندنا 2 من غرز الحشو فوق بعض. يعني هتسيبي اخر سطر اللي هو فيه التالت من غرز الحشو ده انا هاجي اشتغله معاكي. تمام، تاخدي بالك بقى وانتي بتكرري ان احنا عندنا القلب ده بيبقى عند الودن. تمام، والقلب اللي على الناحيه التانيه بيبقى عند الودن برضه، عشان واحنا لابسينه كده يبقى باين معانا. تمام، فانت بقى الجزء ده بتقيسيه كده، لو هتعمليه بقى لاي مقاس انت عايزاه فهيبقى بتقيسي كده من عند الودن للودن وتشوفي القلب قد ايه، وتروحي جايه عاملاه. عندنا مثلا لو نفترض ان ده 5 سم والتاني 5 سم، فهتطرحي ال 10 سم من دوران من مقاس البندانه من اول الودن للودن التانيه. تمام، انا كده كررت السطور فبقى عندي من الفراشات 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام، وزي ما انت شايفه اخر سطر اشتغلته اللي هو تاني سطر في غرز الحشو. ده كده شكلها زي ما انت شايفه. لسه بقى هنشتغل القلب اللي في الجنب التاني. اخر سطر هنشتغله في البندانه هنشتغله بالطريقه اللي هتشوفيها دي. هترتفعي ال3 سلاسل وتدخلي تشتغلي 4 أعمدة. يعني مش هنشتغل السلسلتين اللي هما فرق ما بين العمودين واللي بعدهم. فكده عمود 2 3 4 3 سلاسل 1 2 3 وبتشتغلي 4 غرز حشو على كل غرزة حشو غرزة حشو. 1 2 3 4 3 سلاسل 1 2 3 وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي برضو 4 أعمدة مفيش سلاسل. فهتشتغلي كده عمود 2 3 4 وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل وتنزلي جوه نفس السلسلتين كده تعملي منزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها. بعد ما قفلتي خلاص تمام بتسحبي الخيط لتحت كده. تمام، وبتلفي الشغل وتحت الأعمدة بتقفليه وبعدين بتقصي الخيط. كده اشتغلنا البندانة زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا. تمام، دلوقتي بقى هنشتغل القلب اللي في الجنب التاني. فالقلب اللي في الجنب التاني هتشتغلي أول 4 سطور منه. يعني هتشتغلي لحد ما يبقى عندك ال11 عمود، وهنيجي بقى نشتغل الجزء ده اللي هنشبك منه. كده انا اشتغلت الرباط واشتغلت ال4 سطور. تمام، هنشتغل بقى اخر سطر. في اخر سطر هترفعي اللفه كده وتاخدي لفه على الابره وبتلفي الشغل، وهنسيب عمود 2 وجوه تالت عمود هنسيب عمود 2 3 جوه الربع كده. 1 2 3 على الربع بتشتغلي 3 أعمدة مش 6 بقى، بنشتغل 3 عشان هنشبك دلوقتي. كده اشتغلنا 3. تمام، هنشبك بالطريقة اللي هتشوفيها. ده كده هيبقى الوش بتاع القلب معانا، وده كده برضو الوش بتاع القلب. فهتلفي كده وتخلي وش القلب هو اللي قدام عشان ده كده ظهره. تمام، هتخلي وشه هو اللي قدام وهتدخلي هنا هتسيبي من هنا كده 3 أعمدة. هتسيبي كده عمود 2 3 وعلى العمود اللي هو هيبقى تاني عمود معانا. تمام، زي ما انت شايفه كده احنا اهم حاجه تخلي وش القلب كده هو الوش. هتدخلي بقى كده يعتبر كده على تاني عمود، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنطلقه، وترجعي تدخلي تاني تشتغلي 3 أعمدة. يعني بنكمل ال6 أعمدة بس كده بيبقى شبكنا. فكده اشتغلتي ال4 سطور وبعدين لفيتي واشتغلتي 3 أعمدة على ربع عمود، وبعدين شبكنا هنا على تاني عمود، وبعدين
اشتغلنا ال3 أعمدة فشبكنا كده. تمام. بعد كده هتسيبي عمود وتشتغلي منزلقة على العمود اللي بعده، تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي عمود وعلى اللي بعده تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. عندنا اهو زي ما انت شايفة كده، ده الوش عندنا اهو. تمام. هتسيبي من هنا كده عمود 2 3 وعلى الرابع بتشتغلي منزلقة، وبعدين ترجعي تاني تشتغلي ال3 أعمدة، 1 2 3، فبنكملهم ال6 أعمدة. تمام. ده كده بيبقى الشكل عندك زي ايه؟ زي البداية اللي في الناحية التانية. بتظبطي بقى كده عشان تبقى مظبوطة معاكي اكتر. تمام. وبتشتغلي المنزلقة، تدخلي جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة، هتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتخلي حتة خيط كده عشان تقفلي بيها وبتقصي الخيط. ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. هنا بقى ده وش الشغل، فبتلفي كده وبتروحي جايه بإبرة التقفيل تحت الأعمدة مقفلة كويس وقصة الخيط. ده كده شكل البندانة بعد ما خلصت، وانا اشتغلت البندانات ال3 من بواقي الخيوط، كل بندانة واخدة اقل من 20 جرام، يعني اجمل استغلال لبواقي الخيوط. شكلها حلو جدا، وزي ما شفتي كده سهلة جدا في شغلها. انا كده خلصت معاكي فيديو البندانة، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.